الحوار في كلمة طيبة نقولها، ويكون التفاهم بمفردات معقولة. لحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وغنت الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمل تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وسعينا للعمل تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وبين العالمين نحن بين العالمين ما ابوي وعمي القاسم ديل الله يضرون ضرارا مرارا وتكرارا، ضررا كده عظيم وبليغ ومباشر. هذول كيف هذا؟ قول بسم الله واستغفر من كلامك ده. هذول الكلام ده حرام، هذا الكلام ده مرقك من المله. المله دي شنو؟ يعني تبقى زول كعب وتبقى حطب نار تخش النار، داير تخش النار انت. هذا هاي استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفرت. هاي يا اخي اللبو ده مكانته كبيره، شنو كلاماتك فيه دي يا اخي؟ ما بزول بيتكلم في ابوك دي يا اخي، ابوك ده والله مكانته كبيره شديد. ابونا مكانته كبيره؟ يخربوا والله خراب الرقدوا. ابونا انا بعرفه. هاي يا زول هوي اتق الله يا اخي، قول استغفر الله العظيم يا اخي. ابوك ده والله مكانته جدا ما كبيره، يهز ويرز. خلاص هذوليته كنت سويت فيها كده، خلاص انا خليته. لكن والله انا كان كنت حاضر، والله يومي دي ما خلاها تعرسه، كله ما خلاها تعرسه. لكن انا فت وين ما عارف انا ذاتي، والله طشيت ما عارف مشيت وين الوقت ده. انت ناس يطاش انت سويت خطوتك يا شوم، بتدور تخسرنا قروش سفر ساعة بلوله. مليوه حقك تجيب فيه وتأثره. هاي لكن ما عندنا حق. عندنا حق. اقول لك كلام البلوله اخوي، من ناحيه شرعيه والله دي ما عندنا. خد وتنخبرك بالشرع. اخوي وكتير اخبرني بالشرع وما خبرني بالشرع اراح لفضل نزعله. يا هو شفت كلامين قلت لك ده ما تفارقوا. بعدين السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. كيف حالك؟ كيف الحال؟ يلا طيبين. الله يكرمكم حبابه. رايقين. وين ناس قاطعين حبالكم؟ والله بندور نزعله. ازعلوا ما بدا لكم، متغالطين في شنو؟ اللبوه ما تقبان جدو بيارس ولا بيارس؟ لا ده ما بيارس يا اخوانا، ده احنا بنسمينا فطيس. ما قلت لك؟ انا والله تعرفوا حاجه قاعدين ساي، هو اللي مزاجهم اختلفوا في المزعله دي. يا زول هوي ما تلتخ ساي، اللي ما انت بتعرفون؟ هاي كيفين؟ منو؟ الحنبلي. ايوه. ونحن مالكيه. اها. الاثنين ديلك بيروحوا ليه؟ ما قلت لك يا ناس هوي اعملوا حسابكم، الدين ده مو لعب، وبحور وغريقه، ما تقعدوا تفتوا ساي وتمسكوا ليه في القشور، اوعى من تمسكوا في القشور. شوفوا يا ناس الفتوى دي عندها ناس المتخصصين فيها، الداير تزعل امشي ازعل من هناك. هاي انت ما عطستوا. ها ازيك يا فضيل؟ هذا مرحبا والله، ان شاء الله اخوك خير. لا هسه والله يا فضيل مغبي وكايسين له دريب وما خلينا يجزي خانه ما فتشناها. ان شاء الله بس باقي الادويه يلقوها، الدريب هين هذول، الدريب براه بس ما لقيته. انت يا فضيل الجنه ده سببه معاه شنو؟ والله انا برايك دي ما نعرف له سبب. هاي انا اخوك ان شاء الله بقى كويس. قالوا ارتجاج في المخ، لكن الدكتور طمنا قال خفيفه. الله يرفعه يا اخي، الله يرفعه. الله يرفعه، لكن مساققه شديده، المصيبه دي تعب جري، انزل جيب دريب جيب حقن. اسكت ها. الله يعينك. انا 3 يوم ما عطس. لا اله الا الله محمد رسول الله. فقهته يفقهك الفقاه ان شاء الله. هذا انت مالك والله، بعد نوديك البوليس بس كل ما مره فاكم لك دول. عارفها فضيله؟ ولد عمي ده اظن عنده شعرانه مع العطسه. ولد عمي مالك هذه تمه عشان تلحقني ولاد عمي هذول. هاي لكن انا بدور اللجر. هذول اللجر في اللي الناس. هاي لكن الواحد المفروض يعطس يقول الحمد لله، احيانا انا اقول له يرحمك الله. حلنا في الحوار في كلمة طيبة نقولها، ويكون التفاهم بمفردات معقولة. لحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وغنت الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمل تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة
العالمين، نحن بين العالمين، دولتنا تبقى الأولى.